المهم هذا هو الشكل النهائي ديالها. نتوما عطيوني الراي ديالكم في التعاليق كيفاش نصايبوا هاد الزواق الطاير هذا. شوفوا كي كيجي الخدمة، اللهم بارك، شي حاجة ناضيه وزوينه وسهلة ومطلوبه في نفس الوقت. المهم دابا غادي نبارطاجي معكم كيفاش تصايبوا هادي. الفيديو الجاي نوريكم كيفاش ديروا هادي الدولاره بالدبانه، وهادي كنديروا لها التعصيبه، يعني التعصيبه وعندها ديك العوينة والدولاره. المهم كتجي الطريقة سهلة وزوينه. تبعوا الفيديو وعطيو لي الراي ديالكم في التعاليق. الطريقة راها سهلة، هانتوما هادو كي كيجيو راه كيجيو ناضيين في الخدمة الخوت. المهم البداية راها سهلة، كنديروا التعصيبه على هذا الشكل هذا، الشكل ديال التعصيبه كتبقاي كطوري هكا التعصيبه. هذا سميتو الزواق الطاير. المهم هاد الدولار راه كل مرة وكيفاش، مرة كدير لها الدبانه، مرة كدير لها العواد الدريسات، مرة كل مرة وكيفاش. المهم دابا نبارطاجي معكم هذا الفيديو الجاي نوريكم كيفاش ديروا الاخرى. المهم دائما العبار، شدوا العبار باش تجيكم داكشي ناضي. ها هانتوما داكشي راه هو هذاك، شتي دائما هزوا العبار الخوت. صافي كتشدو هكا كتبقاو غادي كتخيطو على هاد الشكل هذا، كترتقو مزيان باش التعصيبه ما تفسخش ليكم. كتبقاو غادي كتخيطو معاها هكا على هاد الشكل نيشان. كدورو معاها الخوت كاملة كتخيطو، يعني كدورو معاها كتخيطو باش تخرج لكم على هذا الشكل اللي وريت لكم في البداية ديال الفيديو. المهم راه هذه هي الخدمة ديالو، راه ساهل، يعني هو شوية ديال التركيز وصافي، راه ماشي صعيب ولا. هانتوما ديروا جلسوا تفرجوا على بشوية عليكم، ديروا حفظ الفيديو حتى تكونوا مسالين شي وقيت، دخلوا الفيديو تعلموا بشوية عليكم. هاد الزواق راه مطلوب، يعني كتلقاو واحد مول الحرير ولا عند شي خياط ولا دابا بحال دابا مثلا هاد السقلي كتلقاو واحد مول الحرير هو اللي كيخدم السقلي، كيخدم الابيض، كيخدم الصفر، كيخدم المهم بزاف د الالوان د السقلي. المهم كندورو معاها على هاد الشكل هذا، كندورو كنخيطو هكا، كندورو الدورة الأولى. هادي كتجي من الداخل، هادي كتجينا من الداخل باش ما تجيش كتبان على برا. صافي كدوري الدورة الأولى هكا، كتولي دوري معاها كتخيطي هكا. غير بشوية وركزو، راه ساهلة الخوت، راه ما كيطلبش يعني شي مجهود ولا. هانتوما انا راه كتبان لي شي معلومة راه كنبارطاجيها معكم، وانتوما عطيو لي الراي ديالكم في التعاليق ديك الشي واش ناضي ولا ماشي ناضي. المهم راه شي حاجة مطلوبه كنبارطاجيها معكم انا، يعني داكشي اللي كنعرف انا، يعني الخدمة ديالي اللي كنعرف انا راه كنبارطاجيها معكم، يعني بلا حقد بلا حسد بلا والو. الله يسهل على اي واحد، ارزاق راها بيد الله، راه تا واحد ما كيعطيك شي حاجة، تا واحد ما يقلع لك شي حاجة، راه اللي مكتب لك غادي يوصل لك، راه اللي مكتب لك في الرزق هو اللي غادي يوصل لك، والله طير في السما وتهبط. هانتوما الخوت كتبقاو غادي معاها كدورو هكا كتخيطو، كدوري الدورة الأولى وتزيد دوري الدورة الثانية. نتوما تبعوا الفيديو من البداية حتى النهاية باش تفهموا طريقة الخدمة ديالها. صافي كدورو كتخدمو هكا معاه. راه كندير لكم فيديوهات قصار خفافين، يعني صراعين خفافين. هانتوما الخوت كنجيو لهنايا لهنا هاد الراس هذا، راه الطريقة ها شتي. هانتوما كنجي لهنا بعد ما درت جوج دورات، هانتوما جوج دورات درت، غندير واحد الدريسة هنايا، ندير واحد الدريسة هنا، دريسة صغيرة وصافي. تجي في الوسط نيشان باش ما تلقاوش مشكل، ولا ديروها في الوسط باش تجيكم ساهلة وتجيكم حتى في الخدمة مقادة، ما تجيكمش وحدة يعني وحدة بعيدة وحدة قريبة. هانتوما صافي وكتمشيو عاوتاني كتخيطو. على هاد الشكل هذا. هذا راه كترتبوه في الاخر كتحيدوه. خاي تبقاو تشمعوه باش ما يتعقدش ليكم. انا راه شمعتو واخا هكاك تعقد، ها هو تقطع كاع. المهم نرتقو هذا حيت هذا هو اللي عذبنا. غادي نرتق هذا نحيدو. هانتوما رتقو هذا حيدوه باش ما يبرزطكمش كاع مرة. وكتخدمو داكشي في خاطركم. تقطعوه هكاك تحيدوه. صافي كتمشيو تكملو الخدمة ديالكم. صافي كدورو معاه هكا كتخيطو، كتجيو للوسط ديال هادي وكنديرو ديك الدبانة. هانتوما حاولو دايما تعبرو الوسط نيشان باش ما يجيكمش واحد الجهة دايرة واحد الجهة. كدير واحد الدريسة هكا صغيرة كتشدها بالإبرة، ما كتخيطي ما والو، كتشديها بالإبرة وصافي، ماشي كترتقي ولا. هانتوما كتخليوها هكا، كدير وحدة كبيرة في الوسط، وحدة صغيرة في الوسط، وحدة كبيرة على برا. هادي كيفاش ندورو هنا باش كتجينا دايرة على هاديك، على هاد الدريسة هادي. هانتوما دايما نسيرو للوسط تاعها. صافي من بعد ما كترتقو راه كدور هي بوحدها، كدوروها هكا كدورها، شتي؟ ها صافي، وكترتقوها على هاد الشكل هذا. هانتوما وكدورو معاها كترتقوها هكا. باش ملي تكونو كتخيطوها ما تجيكمش كتلعب ولا تكونو كتخيطوها تجيكم ساهلة. ملي كنمشيو للجهة الأخرى عاوتاني. هانتوما وبشوية عليكم حتى تفهموا هادشي. كتجيو للوسط نيشان، هادي هكا كتمشى هكا، صافي كتكملوا الطريق ديالكم، كتبقاو غاديين هكا على هاد الشكل هذا نيشان. راني ما بغيتش نزرب الفيديو باش تفهموا بشوية عليكم، ما بغيت لا نزربو لا والو، غنخليه كيف ما هو. صافي غنجيو للوسط هنا عاوتاني، الوسط ديال هادي، وغنديرو واحد الدريسة. هانتوما الوسط ديالها نيشان، وغنديرو واحد الدريسة على هاد الشكل هذا. صافي غتمشيو كتخيطو عاوتاني. المهم دايما نحضيو معاه باش ما يلعبش ليكم وصافي، باش ما يجيكمش الخيط من لهنا خارج من لهنا. صافي وكتمشيو عاوتاني كتخيطو. راني ما بغيتش نزرب الفيديو بالعاني باش تفهموا بشوية عليكم، تفهموا الشرح، حيت كتقولوا ليا ما كنفهموش الشرح كيفاش كيجي. ها نتوما الطريقة كيفاش راها ساهلة. كنجيو en face ليها عاوتاني، en face لهادي، ها انتي en face لهادي هي كتجي ليها en face، وكدير واحد نفس الطريقة اللي درنا هنا نديروها هنا. هانتوما نديرو واحد الدريسة صغيرة وغنشدو بالإبرة هكا، يعني الإبرة غير كنشدو بها راه ما كنرتقو ما والو. عاد حتى كنديرو هادي هي هادي، هانتوما وحدة كتجي كبيرة وحدة كتجي صغيرة، عاد كنرتقو. هانتوما صافي كنرتقو هكا. صافي كترتقي، شتي كتجي كترتقي غير هكا، هادي كدوريها كدور عليها، كدور بوحدها، شتي. هادي راه كندوروها كدور. هانتوما الخوت الطريقة راها ساهلة. كنشدوها عاوتاني مع هاد الدريسة هادي وكنديرو لها كنرتقوها باش تجينا على هاد الشكل هذا، كنرتقوها هكا. هانتوما دائما حضيو من الخيط باش ما يبقاش باش ما يلعبش ليكم وصافي، ما يقاولبكمش في الخدمة. صافي هانتوما كتمشيو للجهة الاخرى عاوتاني، تمشيو للجهة الاخرى هكا على هاد الشكل هذا. دائما حضيو باش ما يبانلكمش الخيط من لهنا وصافي، يعني حيت هو راه كيتعقد الخيط كيبقى يلعب ليكم. نتوما ملي كتساليو راه كترتقوها، ملي كتساليو راه كتخيطو داك، كتخيطو هاد الزيادة اللي باقا لكم هنا كتخيطوها. بالنسبة ملي كتساليوها مرة راه كتحدو داك، كتحدو هاد الزواق هذا باش يجيكم لاصق. هانتوما كي كتجيو هانتوما على هاد الشكل هذا. راه ملي كنساليو كنحدوها حنايا باش كتشد بلاصتها. المهم هذا هو الشكل النهائي ديال هاد الزواقه. صافي كنجيو هنا كنرتقوها هنا، هانتوما كتجيو لهنا كترتقوها مزيان باش ما تلعب ليكم ما والو، باش واخا يتقطع الخيط ما ديرش، ما يتفسخش ليكم ولا. هانتوما كترتق مزيان باش ما يتفسخش كاع. شتي ها هو كيضربكم لهنا، دائما حضيو معاه باش ما يلعب ليكمش. وهذا هو الشكل النهائي ديال هاد الزواقات. الطريقة راه ساهله الخوت. المهم هذا هو الشكل النهائي ديالها. نتوما عطيو لي الراي ديالكم في التعاليق.